السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين أثاث ثقة. كما عودتكم أثاث ثقة دائما بجديد. اليوم جبنا لكم السيران في quatre portes اللي خرجت تحفة الله يبارك. خدمناها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 50. العلو تاعها اللي درناه حتى ال motif هنا ب 2 متر 25. نبدا لكم بالشكل الخارجي. الشكل الخارجي اللي خدمناه motif جديد، هام لكم خاوتنا. الزجاج تاعها اللي خدمناه ثاني ب l'incision، حاجة في الدير. درنا لها هنايا deux supports مع motif اللي خرج تحفة الله يبارك. زدنا لهنا في ال côté gauche côté droite خرج بال motif. زدنا لها هنا motif اللي خرج تحفة الله يبارك. ها ليكم خاوتنا. زدنا لها هنايا deux tiroirs coulissants toujours بناية تركيه و bien propre bien fini. هام ليكم خاوتنا deux tiroirs و toujours عند اثاث ثقة. حنا la base تاعنا la finition و toujours نخدمو بناية تركيه. هاي ليكم خاوتنا. بسم الله نروحو للباب الاولى تاعها اللي خدمنا لها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. نبداكم بالباب الاولى. بسم الله. ها لكم خاوتنا اللي درنا فيها منا ثلاثة les étagères. كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة. تلفت خيرك يلا. finition كيما تشوفها هنايا من برا، ها لكم خاوتنا تشوفها من الداخل bien propre bien fini، خدمة متقونه. نزيدو نروحو لباب الزوجة اللي درناها coulissante. هاي ليكم خاوتنا اللي درناها فيها ثاني ربعة les étagères. كي نقولو ربعة les étagères نقولو خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. تلفت خيرك يلا. نعاودو نولو لباب ال troisième. هاي ليكم خاوتنا اللي درناها هنايا la garde-robe. هنا درنا لها طاجيرة وهنا تجي ال tringle تاعك و finition وحده. زيدو نعاودو نولو الباب تاعها ال quatrième اللي درناها هنايا باب ouvrant كذا ومثليه، فيها ثلاثة les étagères، فيها أربعة طبقات. و toujours عند اثاث ثقة حنا la base تاعنا هذه هي la finition. وهنايا خدمنا لها trois chapeaux، واحد زوج ثلاثة. وبالمناسبة هذه نشكر الصناع تاعنا تاع اثاث ثقة لم يديروا في الجهد الكبير والتصميم. هاوليكم خاوتنا خرج الله يبارك، نشكرهم بزاف بزاف. حنا واش يقولوا les commentaires تاعنا ويعطونا راي وبراي ودنا على حساب حنا الطلبيات والناس واش تحب خلقنا لهم ال motif. خاوتي خواتاتي نروح نعاود نوري لكم البوك تاعها اللي خرجت ثاني تحفة الله يبارك. هاوليكم خاوتنا خدمنا هنا بال antitache فيه trois chapeaux. كي تشوف la garde-robe ولا تشوف les lits يخرج متقون يخرج متلاصق. هنا خدمناه بال antitache، هنا خدمناه كاع bois، وهنا درنا له motif. اللي خرج البوك تاعها toujours في 1 متر 60 على 1 متر 90. والبوك تاعها اللي يخرج capitonné. Les quatre côtés anti-tache، هام ليكم خاوتنا. بال anti-tache في ال méchoir، حاجة شابه. وحنا واش نقول لكم خاوتي خواتاتي، ماذا بينا ان شاء الله تجوا عندنا للمحل وتشوفوا بعينيكم وتعطونا راي ان شاء الله، وحنا نكونوا عند حسن الظن تاعكم. نعاودوا نولوا la table de nuit تاعها، la table de nuit كذا وقلت ليه. درنا لها هنا motif، هنا درنا لها بالزجاجه noir ب l'incision، وهنايا درنا لها tiroir bien propre bien fini، خدمة واحدة. و toujours حنا كي نديرو la garde-robe ولا la coiffeuse يخرج متلاصق، ال motif يخرج واحد. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها كذا وما فيه. واش تشوف في la garde-robe ولا تشوف les lits، تشوف la coiffeuse تاعها اللي خدمناها ثاني trois chapeaux. وخدمناها خدمة متقونه، و toujours يخرج la garde-robe le lit و la coiffeuse يخرج تنسيق واحد. La coiffeuse تاعها اللي درنا ثاني فيها trois tiroirs، toujours رايه تركيه، وال tiroir تاعها هاوليكم خاوتنا bien propre bien fini، اللي خرجت تحفة الله يبارك. وهنا خاوتي خواتاتي هنا خدمناها بال LED، وهانيكم خاوتنا. وحنا كيما نقول لكم toujours هذه من المنتوجات تاعنا خاوتي خواتاتي. واش نقول لكم، هذه السعر تاعها اللي درناه ب 16,800 فيه النقل والتركيب على 48 ولاية. ودائما حنا نزيدو نحمقوا لكم ونقولوا لكم على le pack، حنا دائما دايرين pack promotion. هذا ال pack واش فيه؟ فيه matelas détente، sommier coffret، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع ليش. Au lieu تاني تشري ب 5 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 ملايين برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، toujours تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. واش نقول لكم خاوتي قبل ما نقول لكم السلام، اللي خرجت هذه ال chambre تحفة الله يبارك، وان شاء الله تجوا عندنا للمحل وتشوفوها بعينيكم وعطوني رايكم. ونزيد ناكد لكم دائما زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.